زين شوي باقي الحد فين؟ اللفه الواحده 3 اشواط. اللفه الواحده الكلام ده بقى مكتوب ازاي وفين؟ يافطه كده مكتوب عليها مكتوبه انا كمان شفت البارحه سودا بالاخضر الليل حتى لا اشوف الناس كده مكان الحجر الاسود مكان الصلاه. شفت قلت مش هنحجز قلت هنروح خلاص انا ما عرفتش. لا انا ما الصلاة والسلام على سيدنا